السلام عليكم، مرحبا بكم معنا عاوتاني في القناه ديالكم ماط ا ديستونس. اليوم غادي نشوفوا الدرس ديال الاعداد العقديه او لي نومبر كومبلكس. دونك الاعداد العقديه او لي نومبر كومبلكس كنرمزوا لونسومبل ديالهم او المجموعه سي. داكور، كناخذوا واحد زد كتنتمي للسي إلا وفق إذا كان شنو؟ سي il existe واحد A و B كينتميو لاش؟ لR، بحيث Z كتساوي A بلس I فوا B. دونك هذه هي الكتابة ديال عدد عقدي أو لا ان نومبر كومبلكس. اش قلنا على A و B بجوجهم كينتميو لاش؟ كينتميو لR. A و B بجوجهم فين كاينين؟ كينتميو لR. فوالا. لاحظتوا معايا واحد الحاجه جديده هنايا، هي شكون؟ هي الاي. هاد الاي هو العدد التخيلي او النومبر ايماجينير بور اللي كنقولوا بلي اي كتنتمي للسي، بحيث اش كنعرفوا عليها واحد الحاجه هي اي او كاري ايت ايكالا موان 1. شحال واحد غادي يقول لنا اي كاري راه عدد موجب، دونك ميمكنليش يساوي بناقص واحد. نردوا البال في لونسومبل سي او في المجموعه سي ما كاينش ترتيب، يا با دوردر، سيتادير ما يمكنش تقولوا واحد الا خدينا واحد زد 1 و زد 2 كينتميو للسي، ما يمكنناش نقولوا زد 1 كبر من زد 2 او زد 1 صغر من زد 2، ما كاينش لوردر، ما كاينش الترتيب. ردوا البال، il n'y a pas d'ordre dans C. Donc الا خدينا باغ اكزومبل زد 1 و زد 2 كينتميو للسي، راه ما يمكنش نقولوا زد 1 كبر من زد 2 او العكس، يا با دوردر. داكشي علاش اي كاري ما تبقاوش تفكروا بزاف تقولوا اي كاري عدد موجب الى هذه ناقص واحد. دونك نكملوا فاش الكتابه ديال العدد العقدي. سي بون؟ اولا ان نومبر كومبلكس ديما كيتكتب على هذا الشكل ا بلس اي فوا بي. ردوا البال، ا و بي بجوجهم سي سون دي ريال، اعداد حقيقيه. واش كنقولوا على هذا؟ فيما نشوفوا زد كتساوي ا بلس اي بي كنسميو هذه كتابة جبرية. كتابة جبرية أولا écriture algébrique. écriture algébrique. كاين أساتذة كيسميوها forme algébrique. دونك نعطيو دابا إكزومبل باش نفهمو. ناخدو زد 1 كتساوي 2 بلس 3 إي، هاد 2 بلس 3 إي كتنتمي للسي. وناخدو زد 2 كتساوي باغ اكزومبل راسين دو 3 ناقص 4 اي، حتى هي كتنتمي للسي. سي بون؟ اش كنعرفو على ا و بي هو هادو، هادي ا و بي هي 3. ا هي راسين دو 3 و بي هي شكون؟ هي ناقص 4، حيت لا فورم الجبريك عندنا هنا بلوس. سي بون؟ دابا ملي كناخدو كتابه جبريه، هاد ا و بي عندهم واحد لو نون. اشنو هو ا؟ شوفوا معايا هنا ا كنسميوه لو ريال ديال زد، لو ريال او لا بارتي ريال او الجزء الحقيقي ديال زد. و بي كنسميوه اي ام، ستادير ليماجينير دو زد او لا بارتي ايماجينير دو زد او لا الجزء التخيلي ديال العدد العقدي زد. دونك نقدروا هذه نردوها على هذا الشكل. دونك اي عدد زد كينتمي للسي كيتكتب على هذا الشكل، هو الريال ديالو بلس اي فوا ليماجينير ديالو نيت. سي بون؟ دونك هذه هي لا فورمول جينيرال. الا جينا هنا زد 1، شوفوا معايا زد 1 ناخذو كاكزومبل. زد 1 شكون هو لو ريال ديال زد 1؟ لو ريال ديال زد 1 شوفوا معايا هنا هو اللي ما مضروباش فيه اي، هو جوج. وليماجينير ديال زد 1 اي ام دو زد 1 هو المعامل ديال اي. شكون هو المعامل ديال اي؟ هو 3. المثال الثاني الريال ديال زد 2 هو شكون؟ هو غاسين دو 3. وليماجينير ديال زد 2 شكون هو؟ ردوا البال، ماشي هو 4، هو ناقص 4 اللي مضروب كامل في اي، باسكو عندنا هنا بلوس كيف قلت لكم قبيله. انا بحال قلتي غاسين دو 3
c'est-à-dire بحال قلتي racine de 3 plus moins 4 fois i. يلاه ردينا sous cette forme. Donc شكون هو b هو ناقص 4 ماشي 4. نشوفوا دابا ليغاليتي دو دو كومبلكس او لا تساوي عددين عقديين. كنقولوا ناخذوا باغ اكزومبل Z1 ديما et Z2 ياك de l'ensemble C. كنقولوا بلي Z1 est égal à Z2 إمتى كيكون عندنا التساوي ديال العددين العقديين سي ايكيفالون اش. كتكون لا بارتي ريال ديال Z1 كتساوي لا بارتي ريال ديال Z2 et la partie imaginaire ou le جزء التخيلي ديال Z1 كيساوي الجزء التخيلي ديال Z2. C'est bon? Donc هذه هي لا فورمول ديال ليغاليتي دو دو كومبلكس. Donc ملي كيكون عندنا دو كومبلكس égaux donc les parties réelles ديالهم و les parties imaginaires حتى هما كيكونوا égal. C'est bon? Donc نعطيو مثال باش نفهموا أكثر. بقاو معايا هنا باش نشوفوا مثال. إلا خدينا par exemple Z1 كتساوي par exemple ألفا ناقص 3 بيتا فوا إي ياك avec ألفا و بيتا بجوجهم كينتميو ل R و Z2 كتساوي 4 ناقص 7 إي أولا 4 زائد 7 إي. غادي نقول لك هذا التمرين أولا ليكزومبل غنقول لك ديتيرميني أولا حدد ديتيرميني أولا حدد ألفا et بيتا pour que Z1 تساوي Z2. داكور يعني حدد ألفا وبيتا باش تكون عندنا Z1 كتساوي Z2. هذا هو المثال ديال التساوي. حنا شنو قلنا قبل؟ قلنا Z1 كتساوي Z2 هذا الشيء سي ايكيفالون اش. يعني الجزء الحقيقي ديال هذا كتساوي الجزء الحقيقي ديال هذا ولا لا بارتي ريال ديال Z1 كتساوي لا بارتي ريال ديال Z2 et la partie imaginaire ديال Z1 حتى هي كتساوي لا بارتي imaginaire ديال Z2. غادي نديرو كتبوها دونك RE de Z1 كتساوي RE هي لا بارتي ريال و l'im أو l'imaginaire de Z1 كتساوي l'imaginaire de Z2. دونك نمشيو équivalence. دونك إلا مشينا l'équivalence شكون هي لا بارتي ريال ديال Z1 نجيو هنا. Z1 هي ألفا نكتبوها كتساوي لا بارتي ريال دو Z2. Z2 هنايا فوالا هي 4 فوالا. دونك من الدقة الأولى على لقينا ألفا. غنجيو دابا لا بارتي إيماجينير Z1 فين هي دونك اللي مضروبة في إي كاملة ناقص 3 بيتا. ردوا البال ماشي 3 بيتا مي ناقص 3 بيتا. دونك نكتبوها دونك ناقص 3 بيتا إيت إيكال لا بارتي إيماجينير ديال Z2 فين هي Z2 هي 7 وباش ناقص ناقص 7 دونك إيت إيكال 7. دونك نكملو ألفا ديجا لقيناها هي شكون؟ ألفا إيت إيكال 4 بيتا هي شكون؟ دونك 7 على ناقص 3 غنديو ناقص طلعو الفوق ناقص 7 على 3. إذا باش تكون عندنا Z1 كتساوي Z2 خاص ألفا تكون كتساوي 4 وخاص بيتا تكون كتساوي ناقص 7 على 3. نمرو دابا لو كونجوغي دان نومبر كومبلكس أولا المرافق عدد عقدي. باش كنعرفو على المرافق أولا لو كونجوغي كنا كنشوفوه ملي كيكون عندنا الجذر باغ اكزومبل راسين دو أ موان راسين دو بي كنقولو المرافق ديالو هو هذا بلوس هذا دونك بلوس بي. هذا هو المرافق ديال هذا. سي بون؟ أولا إلا كانت عندنا هنا بلوس ملي كتكون عندنا بلوس هنا كنردوها موان. دونك هذا هو المرافق ديال هذا أولا هذا هو المرافق ديال هذا. سي بون؟ دابا غنمشيو لعدد عقد. دونك غنمشيو دابا لو كا ديال لونسومبل سي. إلا خدينا باغ اكزومبل زد كتنتمي ل سي بيان سور بحال في التعريف كناخدو أ و بي كينتميو ل إف و زد شكون غادي يكون كديرو الكتابة الجبرية أولا لا فورم الجبرية كتكون كتساوي أ بلوس إي فوا بي. هذا هو العدد العقدي. دابا غنشوفو التعريف ديال المرافق ديالو. المرافق ديالو أولا لو كونجوغي عندو بعدا واحد لا نوطاسيون كنوطيوه بزد بار كنديرو واحد لا بار فوق من زد كنديرو واحد الخط بحال هكا فوق من زد. فيما نشوفو الخط كنهضرو على المرافق أولا لو كونجوغي. المرافق هو أ
بلاصه هاد موان هاد بلوس كتولي موان اي فوا بي. تو سامبلومون الا كانت هذه هي زد، دونك زد بار هي ا موان اي بي، دونك هنا بلوس هنا موان، بحال اللي درنا فاش في لاغاسين. دابا غادي نشوفوا العمليات على المرافق او لا لي زوبيراسيون على المرافق. نشوفوا هنا لي زوبيراسيون او العمليات على المرافق. غناخذوا واحد زد 1 اي زد 2 كينتميو للسي. نقولوا باللي المرافق ديال زد 1 بلس زد 2 المرافق ديالهم هي المرافق ديال زد 1 بلس المرافق ديال زد 2. وباش نسهلوها حتى الا كانت عندنا موان حتى هنا راه كتولي موان. سي بون نديرو لها ديمونستراسيون بالزربه. الا خدينا باغ اكزومبل زد 1 هو A1 plus I fois B1 وخدينا Z2 هو A2 plus I fois B2. ونمشيو نحسبو المرافق ديالو. دونك Z1 plus Z2 درنا ليه المرافق هذا. دونك إيت إيكال نديرو المرافق هكا ونحسبو Z1 plus Z2. دونك نديرو هادي زائد هادي. دونك كتولي لنا A1 plus I B1 plus A2 plus I B2 est égal. هنا لو لاحظنا راه A1 A2 B1 B2 كاملين اعداد حقيقيه. دونك اش غادي نديرو هنا؟ غادي نحاولوا نكتبوا هاد الكتابه كامله على شكل عدد حقيقي بوحدو وعدد تخيلي بوحدو. غنبداو سو سيت فورم. لا فورم الاولى ديال شي حاجه بلس اي فوا شي حاجه. دونك اللي كنشوفوا هنا اللي ما مضروبش اي شكون هو A1 A2. نجيو نحطو هنا. Donc A1 plus A2. C'est bon? دابا غنمشيو للجهه ديال اش؟ ديال اي. شكون اللي مضروب في اي هو B1 B2. غنجيو هنا غادي نديرو غنعملو باش غنعملو اي. إلا عملنا اي بلس اي فوا فاش مضروبه B1 plus B2. Donc B1 plus B2. Voilà. دونك لا لاحظنا يمكننا نطبقو زد بار. شنو هو زد من زد لزد بار؟ اش كنديرو؟ خلينا ا هو هذاك موان هذا. دونك البار ديال هذه كامله لاحظتوا معايا هي شكون؟ ايت ايكال نخليو لا بارتي ديالها هي A1 بلس A2 فوالا بلاصه بلس اي غادي تولي موان اي فوا B1 بلس B2. دونك دابا نكملو الحساب هنايا للاشاره فقط. هنا نورمالمون اش كنديرو البرهان ديال هذا. حيت نورمالمون هادي عندنا في الدرس الا كنا عارفين ما كاينلاش نديرو البرهان. هنا كنديرو ديمونستراسيون غير باش نسقو شويه مع الدرس ديال الاعداد العقديه. اما من بعد ما كاينلاش نديرو ديمونستراسيون. دونك دابا اش غادي نحاولو نديرو؟ غنحاولو نبينو A1 مع B1 ونجمعو A2 مع B2 باش علاش؟ باش نحطو Z1 بوحده و Z2 بوحده باش نبينو هادي. دونك جمعوا لي A1 B2 دونك ايكال A1 قرب وحده على B2 قرب وحده باردون B1 دونك موان اي B1 موان اي فوا B1 بلس A2 قرب وحده على B2 كتولي موان اي فوا B2. فوالا موان اي فوا B2. وشكون هي هادي؟ A1 موان اي B1. شوفوا معايا زد 1 هي شكون؟ A1 بلس اي B1. ولكن الا درنا لها موان هنا غتولي زد 1 بار. هاهي كاينه موان هنا. دونك هي زد 1 بار بلس اشنا هي A2 موان اي فوا B2. لاحظوا معايا زد 2 هي A1 بلس اي فوا B2. الا درنا الموان غنديرو البار. دونك هي زد 2 بار. شكون هو هادشي اللي غادي من الاول كنحسبو فيه؟ راه هو هذا. هو Z1 plus Z2 le tout bar بيناه اللي هو Z1 بار plus Z2 بار. ناخذ اكزومبل شوفوا معايا Z1 إلا حطيناه هو 1 ناقص إي و Z2 ناخذوه هو 3 بلس 5 إي. داكور؟ اشنا هو Z1 بار؟ Z1 بار هو 1 هنا موان نردوها هي بلس إي. دابا و زد 2 غنديرو ليها البار هي شكون؟ 3 عندك بلس غتردها ناقص 5 اي. دونك راه لاحظنا فين
كنبدلو الاشاره. كنبدلو الاشاره فاش؟ ديما اللي مضروب في اي، ديما اللي مضروب في اي. ردوا البال بعض المرات دي بروف كيعطيونا دي بياج. شوفوا معايا بياج زاد 3. تخيل نبداو ب 3 اي زائد 5. هنا بداو بلا بارتي ايماجينير، بداو بالجزء التخيلي. دونك شحال من واحد غادي يجي يقول لي سميو هادي زد 3 باش نتخلص من هاد زد اللي فوق منا، الا زد من هادي زد 3. دونك شنو هي زد 3 بار؟ شحال من واحد يقول لي هي 3 اي ناقص 5. لا، كنبدلو الاشاره ديالاش اللي مضروب في اي. دونك هي ناقص 3 اي زائد 5. لا بارتي ريال ما كتبدلش، كتبقى هي اللي كتبدل هي لا بارتي ايماجينير اللي هنا. سي بون. دونك شوف من هنا شكون اللي تبدلات؟ بلوس ولات موان اللي مضروبه في اي. هنا شكون اللي تبدلات؟ موان ولات بلوس اللي مضروبه في اي. سي بون. دونك هذا لو بياج ردوا البال منه. دونك نكملوا المثال. دابا غنمشيو نديرو زد 1 بلوس زد 2 لو تو بار. اشنو قلنا عليه؟ نحطو زد 1 بلوس زد 2. حسبوا معايا زد 1 بلوس زد 2 1 موان اي بلوس زد 2 هي بلوس 3 بلوس 5 اي. وما نساوش البار. نحسبوا شكون هي؟ نجمعو لا بارتي ريال هي 4 زائد 3 4 زائد 5 اي ناقص اي هي زائد 4 اي. دونك دابا شنو حسبنا؟ زد 1 بلوس زد 2 هذا هو. داكور. غنمشيو دابا نحسبو زد 1 بار بلوس زد 2 بار. شكون هو زد 1 بار؟ زد 1 بار هو 1 بلوس اي بلوس زد 2 بار بلوس 3 ناقص 5 اي. بلوس 3 ناقص 5 اي. إلا حسبناها غتولي 1 زائد 3 هي 4 بلوس اي ناقص 5 اي هي ناقص 4 اي. هذه شكون؟ هي زد 1 بار بلوس زد 2 بار. هذه سالينا مناش؟ سالينا الحساب ديالنا. دونك هذه باقي ما كملناش، خاصنا ندخلو البار. إلا دخلنا البار اش تولي؟ 4 زائد 4 اي. لا بارتي ريال قلنا ما كنتمشيوهاش، كنبدلو الاشاره اللي مضروب في اي. دونك غتولي ناقص 4 اي. وهذه كتساوي هذه. سي بون. عاوتاني بينا بلي زد بلوس زد 1 بلوس زد 2 لو تو بار هي زد 1 بار بلوس زد 2 بار. نكملو دابا لي زوبيراسيون ولا العمليات، ولكن غنشوفوهم افيك موان دو ديتاي. ما بقاش نديرو الديتاي ديال الاول باسكو بدينا كنولفو شويه الحساب. دونك إلا عندنا ديما ناخدو زد 1 et Z2 جوجهم من لونسومبل دو سي. دونك اشنو شفنا؟ زد 1 بلوس زد 2 لو تو بار هي زد 1 بلوس زد 2. دابا غنشوفو الضرب. إلا عندنا زد 1 فوا زد 2 لو تو بار كيقولنا الدرس هي نبدا من كيقولنا الدرس. كيقولنا الدرس هي زد 1 بار فوا زد 2 بار. غنمشيو اوبيراسيون وحده اخرى هادي باش نمشيو وحده بوحده. هادي لا دوزيام اوبيراسيون. نمشيو لا تروازيام اوبيراسيون. الاولى هي ديال الجمع. دونك زد إلا خدينا زد كتنتمي لسي. دونك زد على بيسانس ان لو تو بار. سي بون. راه هي زد بار عاد عطيها على بيسانس الفوق. دونك هادي كيفاش درنا ليها؟ هادي بالضبط الثالثه غادي نستعملو بالثانيه باش نخرجوها. لاحظوا معايا هنايا هاد الثالثه اشنا هي زد على بيسانس ان لو تو بار. حطوا البار عطنا زد على بيسانس ان هي زد فوا زد فوا زد كومبيان دو فوا؟ ان مره اولا ان فوا. سي بون. نديرو لها تساوي. دونك إلا خدمنا دابا هاد اشنو قلنا؟ قلنا المرافق ديال الضرب هو الضرب ديال المرافقات. دونك هنا عندنا الضرب ضرب ضرب وعندنا المرافق. دونك غادي نديرو المرافق فوا المرافق فوا حتى المرافق والاخر شحال من مره حتى هي. الا كانت هذا ان مره حتى هذه ان مره اولا ان فوا. سي بون. دونك هذه طبقنا الثاني. وهذه شنو هي؟ زد بار فوا زد بار فوا زد بار ان مره هي زد بار
à la puissance n. دونك هنا بينا هذا هي شكون منساوش ديال زد على puissance n de tout bar. قلنا هي زد بار لو تو على puissance n. غنمشيو دابا الخاصيه اولا لوبيراسيون الرابعه اولا العمليه الرابعه. اش كتقول لنا؟ كتقول لنا دابا Z1 sur Z2 le taux bar راه هي Z1 بار على Z2 بار، وكاستنتاج واحد على Z1 le taux بار هي واحد على Z1 بار. حيت واحد بار كتساوي واحد غادي نشوفو علاش واحد بار كتساوي واحد غنشوفوها من بعد. دابا نشوف واحد الحاجه جديده. خذوا معايا واحد زد كتنتمي لسي كيف قلنا راه كيتكتب على هذا الشكل ا بلس اي بي. ما نساوش ا و بي جوجهم كينتميو لار. سي بون. شوفوا معايا قلنا ا هي لا بارتي ريال او لا اف او دو زد و بي لا بارتي ايماجينير هي ليماجينير او الجزء التخيلي ديال زد. لاحظوا معايا هنا كاين واحد الخاصيه كتقول لنا بلي زد كتساوي زد بار سي سولمون سي زد كتنتمي لار. اشنو هي زد كتنتمي لار؟ فهو عدد حقيقي مبقاش كومبلكس. راه اي عدد حقيقي فهو كومبلكس، ولكن ماشي اي عدد كومبلكس فهو حقيقي. سي بون. دونك امتى كتساوي لنا هذه؟ لاحظوا معايا هذه خاصيه جديده حنا نشرحوها بالتفصيل. تبعوا معايا عفاكم. زد كتساوي، خذوا معايا مثال. باغ اكزومبل الا خدينا زد كتساوي 3. واش 3 كتنتمي للسي؟ نعم كتنتمي للسي، غير الجزء التخيلي ديالها كيساوي صفر. راه بحال قلتي 3 بلس صفر فوا اي. متفقين؟ هنا شكون هو زد بار؟ زد بار شكون هو 3 ناقص صفر فوا اي. متفقين؟ وشكون هو 3 ناقص صفر فوا اي؟ هو 3. وهذا 3 بلس صفر فوا اي هو شكون؟ هو 3. شنو بينا هنا؟ تا زد بار كتساوي 3. لاحظوا معايا زد كتساوي زد بار علاش؟ لان زد كتنتمي لار. شنو هي كتنتمي لار؟ يعني الريحه ديال اي ما كايناش اي، يعني كتنتمي لار. يعني كنقولوا سي ان ريال بور او لا عدد حقيقي صرف. داكور؟ دونك كنقولوا زد كتساوي زد بار امتى عدد عقدي كيساوي المرافق ديالو الا كان عدد حقيقي. داكور؟ دابا غادي نشوفوا امتى كتساوي زد بار امتى كيساوي موان زد. هذه اذا كان زد كينتمي اي فوا ار. هذه حاجه جديده. شنو هي اي فوا ار؟ يعني ديما كيتكتب على شكل اي فوا شي حاجه في ار. اي فوا واحد الكويفيسيون دو ار، يعني كنقولوا عدد تخيلي صرف او لا ايماجينير بور. باغ اكزومبل كنقولوا بلي زد كتنتمي اي ار. شنو كتعني؟ يعني إلا اكزيست واحد العدد الفا كينتمي لار بحيث زد كتساوي لنا الفا اي، الفا فوا اي، يعني عدد تخيلي صرف. اكزومبل زد 1 كتساوي 3 فوا اي. هذا راه كينتمي اي ار. اولا زد 2 كتساوي ناقص غاسين دو زد اي، حتى هي كتنتمي لاي ار. اولا زد 3 كتساوي ناقص اي، اولا كتساوي اي دي 3 اي انسي دو سويت. يعني اي حاجه مضروبه في اي، يعني ما كاينش العدد الحقيقي، ما كاينش الجزء الحقيقي او لا بارتي غير. دونك ناخذ ان اكزومبل. المهم نطرو هذه باش نعقلوا عليها. امتى كتساوي المرافق كيساوي المقابل ديالو الا كان عدد كينتمي لاي ار، يعني كيتكتب على هذا الشكل. شوفوا معايا، خذوا معايا زد 1 كتساوي ناقص 5 فوا اي. فوالا. دونك هذا الا بغينا نحطوه على الشكل الاولاني ديال ا بلس اي بي هو شكون؟ راه هو صفر ناقص 5 اي. هذا هو لا بارتي ريال وناقص 5 هي لا بارتي ايماجينير. دونك الا بغينا نحسبو زد 1 بار، شوفوا معايا هو صفر ناقص 5 اي
بار شنو قلنا عليها؟ كنحطو العدد الحقيقي ما كنتوشيوش وكنغيرو الاشاره اللي مضروب في اي بلس 5 اي. دونك شنو بينا؟ زد 1 بار هو شكون؟ صفر زائد 5 اي هو 5 اي. وشكون هو هذا؟ 5 اي. لاحظتوا معنا زد 1 هو ناقص 5 اي، اذا 5 اي هو ناقص زد 1. اشنو بينا؟ بينا بلي زد 1 بار كتساوي ناقص زد 1. سي بون. بحال هكا ديمونطرينا على هذا. دونك فيما يكون المرافق ديال عدد عقدي كيساوي ناقص ديال هذاك العدد العقدي كنقولوا بلي هذاك زد كينتمي لاي فوا ار. نشوف واحد الحاجه جديده، ناخذ واحد زد كتنتمي لسي، كنقولوا بلي زد بلس زد بار هذه ديما كتساوي دو فوا لا بارتي ريال ديال زد، ياك؟ وكنقولوا دابا نأطروها ونمشيو نديمونطريو عليها. إلا خدينا باغ اكزومبل زد هو ا بلس اي فوا بي، زد بار شكون هو غادي يكون؟ قلنا العدد او لا بارتي ريال كتبقى وكنبدلو الاشاره ديال مضروب في اي، دونك هي ناقص اي بي. غنمشيو نحسبو زد بلس زد بار est égal a plus i fois b plus a moins i fois b. هذه غتمشي مع هذه، شحال بقات؟ دو فوا a. وشكون هي a؟ متفقين بلي a هي لا بارتي réelle ديال z، دونك دو فوا a هي دو فوا لا بارتي réelle ديال z. ce qu'il fallait démontrer حنا بيناها. ناخذ دابا مثال اكزومبل، هي 3 ناقص 5 اي، ناخذ واحد زد كتساوي 3 ناقص 5 اي. دونك نمشيو نحسبو زد بلس زد بار هي شكون؟ 3 ناقص 5 اي بلس زد بار. شكون هو زد بار؟ نحطوه هنا هو الاول، الا كانت زد هو 3 ناقص 5 اي. زد بار قلنا كنخليو لا بارتي ريال ما نتوشيوهاش وكنبدلو الاشاره اللي مضروب في اي تولي بلس 5 اي. دونك نكملو الحساب. بلس زد بار هي اللي لقينا الفوق 3 بلس 5 اي. 5 اي مشات مع ناقص 5 اي، بقات 3 زائد 3 هي 6 ايت ايكال. شنو هي 6؟ هي دو فوا 3، هي دو فوا شكون هي 3؟ هي لا بارتي ريال ديال زد، دونك هي لا بارتي ريال دو زد. شنو بينا هنا؟ هذه هي زد بلس زد بار. دونك حنا بينا عاوتاني باش بمثال. غنشوفو دابا الخاصيه الثانيه والاخيره فاش في المرافق. دونك زد هاد المره ماشي زائد زد بار مي ناقص زد بار est égal 2 fois i fois l'imaginaire de z. هذه بزاف الدراري كينساوها، ماشي 2 fois l'imaginaire مي 2 fois i عاد fois l'imaginaire de z. دونك حتى هي نديرو لها ديمونستراسيون خفيفه. الا حطينا زد بحال ديما هي a plus i fois b، a و b كينتميو ل r، زد بار هي a moins i b. غنمشيو نحسبو زد موان زد بار. زد ناقص زد بار نعوضو زد a plus i b موان ونحلو القوس. زد بار هي a موان i fois b est égal a plus i b ناقص a ناقص ناقص i هي بلس i fois b. فوالا شوفوا معايا، a مشات مع a شنو بقات؟ 2 fois i fois b. وشكون هو هاد b؟ متفقين معايا؟ b هو شكون؟ هو لا بارتي ايماجينير دو زد. علاش؟ التعريف ديال الدرس قلنا a هو الغيال دو زد و بوتي b هو ليماجينير دو زد. راه b بوحدو هو لا بارتي ايماجينير، ما نديروش فيه i fois b، b بوحدو. دونك 2 fois i قلنا b هو لم دو زد. دونك هنا بينا بلي زد ناقص زد بار هي 2 fois i ايماجينير دو زد. نختمو بواحد المثال. ناخدو زد، هذا الاكزومبل، ناخدو زد كتساوي 1 ناقص 7 اي اولا 1 زائد 7 اي. دونك زد بار هو شكون؟ هو 1 ناقص 7 اي. سي بون. غنمشيو نحسبو دابا زد موان زد بار. زد موان زد بار تعويض
1 زائد 7i ناقص حلوا القوس 1 ناقص 7i إيكال 1 زائد 7i ناقص 1 ناقص 7i زائد 7i 1 جات مع ناقص 1 7i زائد 7i هي 14i. داكور. اشنا هي 14 فوا i. شوفوا معايا هنا لا بارتي ايماجينير. لا بارتي ايماجينير هي 7. واش متفقين معايا؟ هي 2 فوا i فوا 7. عرفت كيف 14 هي 2 فوا i فوا 7. هاد 2 i فوا 7 هي 14 i. دونك ايكال 2 فوا i. وشكون هي 7 قلنا هي لم دو زد او ليماجينير دو زد. دونك فوالا مثال بين بلي زد ناقص زد بار هي 2 فوا i ليماجينير دو زد. غنشوفو دابا واحد الجزء جديد ديال الدرس اللي هو معيار ديال عدد العقدي اولا لو موديل دان نومبر كومبلكس. امتى كندويو على المعيار اولا لو موديل؟ ملي كنشوفو المسافه. في المجموعه ار كندويو على المسافه، ولكن في المجموعه سي كندويو على المعيار اولا لو موديل. باش كنرمزو ليه باش بحال هاد لي دو تري ديال القيمه المطلقه. القيمه المطلقه كاينه في لونسومبل ار، ولكن فيما نشوفو هاد لي دو تري في سي كندويو على المعيار اولا لو موديل. هاد لو موديل تو سامبلومون هو شكون؟ هو لا راسين كاري اولا جذر مربع ديال اش لا بارتي ريال ديال زد او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري ديال اش ديال زد. سي بون. هذا هي لا فورمول جينيرال ديال المعيار اولا لو موديل. دونك الى حطينا زد هو ا بلس اي فوا بي، مع العلم ان ا سي لا بارتي ريال و بي كي شرحنا سي لا بارتي ايماجينير. دونك اش غادي تكون هذه؟ غتكون لو موديل دو زد هي راسين كاري. شكون هي لا بارتي ريال؟ قلنا هي ا. دونك لا بارتي ريال او كاري، دونك تولي ا او كاري بلس لا بارتي ايماجينير شكون هي بي. دونك هي بلس لا بارتي ايماجينير او كاري. دونك تعريف جديد هو الموديل دو زد هي racine de a carré plus b carré. ناخذ واحد ليكزومبل باش نفهمو احسن. ناخذ زد 1 هي 1 ناقص 3 i. ناخذ زد 2 هي racine de 3 plus 5 i. غنمشيو نحسبو المعيار دو زد 1 اولا لو موديل دو زد 1. قلنا هي لا راسين كاري ديال شكون هي لا بارتي ريال ديال زد 1؟ هو 1. دونك غنديرو ليه هي 1 او كاري باسكو ريال او كاري بلس ديال الدرس لا بارتي ايماجينير. دابا شكون اللي مضروب فيه؟ اللي مضروب فيه هو ناقص 3. دونك كنحطو لا بارتي ايماجينير والدرس غير اللي نديرها او كاري، دونك بين قوسين. بالمناسبه المعيار هو عدد موجب، والمعيار عدد حقيقي ما كينتميش ماشي سي. دونك هو عدد موجب. دونك نجيو نكملو. المعيار ديال زد 1 اولا الموديل زد 1 هي راسين 1 او كاري سي 1 بلس ناقص 3 او كاري كيمشي ناقص، دونك كتولي 9 هي 10 هي راسين دو 10. دونك المعيار هو هذا الطرومب. غنمشيو دابا نحسبو المعيار ديال زد 2. دونك كنديرو معيار زد 2 هي لا فالور اولا الجذر مربع ديال اش لا بارتي ريال ديال زد 2 هي هاد المره لا راسين دو 3. دونك لا بارتي ريال مالها او كاري بلس لا بارتي ايماجينير شكون هي اللي ديما مضروبه في اي هي زائد 5. دونك هي 5 او كاري. دونك حساب راسين دو 3 لو تو كاري كتبقى 3 جات راسين بلس 5 او كاري هي 25. دونك هي راسين ديال اش ديال 28. هذا هو لو موديل دو زد 2. شوفوا دابا لي زوبيراسيون على الموديل. لي زوبيراسيون اولا العمليات على المعيار. لي زوبيراسيون شوفوا اول اوبيراسيون هي المعيار ديال ناخذ زد 1 بعدا و زد 2
l'ensemble C. Donc المعيار ديال Z1 fois Z2 هو المعيار ديال Z1 فوا المعيار ديال Z2. هذه أول خاصية. نشوفو ثاني خاصية، المعيار ديال Z1 à la puissance n. دونك المعيار ديال Z à la puissance n هو شكون؟ هو المعيار ديال Z1 لو تو à la puissance n. دونك هذه كنديمونطريوها باش بهذه. دونك تو سامبلومون بحال اللي درنا فاش في المرافق. شوفوا معايا هذه الا بدينا من Z1 لو تو بريم هي شكون؟ لو تو à la puissance n باردون هي المعيار ديال Z1 فوا Z1 فوا Z1 شحال من مرة؟ n مرة أولا n فوا n مرة est égal. دونك اش غادي نطبقو هذا. دونك هو المعيار ديال Z1 فوا المعيار ديال Z1 فوا حتى المعيار ديال Z1 شحال من مرة؟ بيان سور نفس المرات. إلا قلنا n فوا راه حتى هنا n فوا أولا n مرة. إذا شناهي؟ معيار فوا معيار فوا معيار فوا معيار هو المعيار على بيسونس عدد المرات هو على بيسونس n. حنا بينا هذه الخاصية الثانية. دونك ندوزو دابا الخاصية الثالثة. الخاصية الثالثة هو لو كوسيون أولا الخارج. دونك Z1 sur Z2 المعيار ديالو هي معيار ديال Z1 على المعيار ديال Z. غتردو معايا البال. غتشوفوني دويت على الضرب دويت على الخارج ماشي بحال في المرافق. دوينا في المرافق على زائد، حيت قلنا المرافق ديال Z1 بلس Z2 هو المرافق ديال Z1 بلس المرافق ديال Z2. هنا في الموديول اتونسيون ما عندناش هذه. ردوا البال، هذا خطأ شائع كيديروه الدراري. ردوا البال منه. راه معيار ديال Z1 بلس Z2 راه يخالف المعيار ديال Z1 بلس المعيار ديال Z2. اتونسيون هذه ما كايناش مي اللي عندنا صحيح هي أصغر من أو يساوي. هذه هي اللي صحيحة. دونك المعيار ديال Z1 بلس Z2 أصغر من أو يساوي المعيار ديال Z1 بلس المعيار ديال Z2. ردوا البال غير هذه. اتونسيون راه ما كايناش حتى موانا وما كايناش مع موانا. عندنا غير الضرب ولا بيسونس بيان سور حتى هي ضرب، وعندنا القسم. الضرب والقسمة هي اللي خدامة. في الكونجوغي عندنا الضرب والقسمة وزائد وناقص ما كاين حتى شي مشكل. نشوفوا واحد لوبيراسيون وحده اخرى. ان المعيار ديال زد راه هو المعيار ديال زد بار، يعني عدد عقدي مع المرافق ديالو او لا نوم كومبلكس افيك سون كونجوغي ils ont le même module، عندهم نفس المعيار. دغيا الا كان زد 1 كتساوي ا بلس اي بي، دونك زد بار كيف قلنا هو ا ناقص اي بي. سي بون. نمشيو نحسبو المعيار ديال زد 1 كيف قلنا هو لا راسين كاري ديال اش؟ ديال لا بارتي ريال او كاري هي ا او كاري بلس لا بارتي ايماجينير ديال اش؟ او كاري ديال زد. حنا حسبنا دابا الموديول دو زد، غنجيو هنا تحت منه نحسبو الموديول دابا ديال زد بار. هو شكون؟ كيف قلنا لا بارتي ريال او كاري هي ا او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. شكون هي لا بارتي ايماجينير؟ قلنا هي اللي مضروبه في اي. شكون اللي مضروب في اي؟ هو ناقص بي. ناقص بي هي اللي مضروبه في اي، دونك بلس ناقص بي لو تو او كاري est égal racine ديال ا كاري. فوالا هاد لو موان غيمشي مع الكاري غتبقى بلس بي كاري. دونك شنو بينا؟ بينا الموديول دو زد كتساوي راسين دو ا كاري بلس بي كاري، وحتى لو موديول دو زد بار حتى هو كيساوي راسين ديال ا كاري بلس بي كاري. دونك بينا بلي هادي كتساوي هادي. سي بون. هادي خاصيه سميناها نسميوها الثالثه الا بغيتو. غنشوفو دابا الخاصيه الرابعه. اش كتقول لنا؟ كتقول لنا بلي زد فوا زد بار كتساوي لو موديول دو زد او كاري. زد فوا زد بار كتساوي الموديول او كاري، يعني اي عدد عقدي ضربتيه في المرافق ديالو ولا في سون كونجوغي كيعطينا الموديول او كاري. دونك ناخدو الى خدينا زد ايت ايكال ا بلس اي بي
بحال ديما زد بار هي ا موان اي بي. راه بالعاني كنعاود هذا الشيء ماشي غير غودوندونس، مي بالعاني كنديرها باش حيت يلاه اول مره غنشوفوا الاعداد العقديه باش تستانسوا معاه بوغ سو فاميلياريزي افيك لو كور. دونك غنديرو زد فوا زد بار نحسبوها، دونك نستعنوا هاد الجوج ونحسبوها. دونك زد قلنا ا بلس اي بي فوا ا موان اي فوا بي. داكور، حساب ا فوا ا كاري، ا فوا موان اي بي هي ناقص اي فوا ا بي بلس اي بي فوا ا، ردوا البال، بلس فوا موان هي موان اي كاري فوا بي كاري. متفقين بلي هادي غتمشي مع هادي، اي فوا ا بي مشات مع اي فوا بي ا، سي لا ميم شوز، بقات ا كاري. هنا غنردوا البال، غنخدموا اول حاجه شنو في لو كور هي اي كاري ايكالا موان زان، خدموها هنا. دونك اي كاري شكون هي اي كاري؟ هي موان زان، مع هاد الموان تتولي بلس بي كاري. سي بون، خدمنا اي كاري ايكالا موان زان. وشكون هي ا كاري بلس بي كاري؟ راه هي غاسين ديال ا كاري بلس بي كاري لو تو او كاري، ياك ولا لا؟ بحال دخلنا الغاسين وعطيناها الكاري، ياك؟ وشكون هي الغاسين؟ يلا بينا غاسين ديال ا كاري بلس بي كاري هي الموديل دو زد مع الكاري، اشولي الموديل دو زد او كاري. دونك اشنو بينا؟ بينا بلي زد فوا زد بار ايت ايكالا الموديل دو زد او كاري. حنا ديمونطرينا عليه، لو بروف ما كيقولش لنا ديمونطريو عليه، كنقدروا نخدموها ديريكتومون باسكو سي لو كور. هنا اون لا ديمونطري كيف قلت لكم باش نترينيو شويه على الاعداد العقديه. نعطيو واحد المثال شويه يكون ماشي بحال الاخرين. الا خدينا زد 1 هو 1 ناقص اي على 3 بلس 2 فوا اي، وقلت لكم حسبوا لي شكون هو الموديل دو زد 1. فوالا هادي ما شفناهاش. شوف ملي كيكون عندنا ان كوسيون ديال اش دو موديل، دونك عندنا جوج ديال الطرق. ناخذ الطريقه الاولى، شوف معايا الطريقه الاولى. دونك الموديل دو زد 1 هو الموديل ديال هذا كامل، دونك نديرو الموديل ديال هذا كامل 1 ناقص اي على 3 بلس 2 اي. موديل اشنو بينا في العمليات او لي زوبيراسيون؟ الموديل ديال زد 1 سور زد 2 هو الموديل دو زد 1 على الموديل ديال زد 2 اللي عندنا في المقام. فوالا، وهذا كنعرفوه باش التعريف ديال الدرس اللي شفنا غاسين كاري ديال اش لا بارتي ريال او كاري. شكون هي لا بارتي ريال؟ هي واحد او كاري بلس لا بارتي ايماجينير. شكون هي لا بارتي ايماجينير؟ اللي مضروبه في اي. شكون اللي مضروب في اي؟ ناقص واحد. ناقص واحد في اي هي موان اي، ياك؟ دونك اللي مضروب في اي هو ناقص واحد. ناقص واحد غنعطيوه الكاري سور. هنا عاوتاني لا غاسين ديال اش لا بارتي ريال هي 3 او كاري بلس بارتي ايماجينير اللي مضروبه في اي هي هاد المره بلس 2 هي 2، دونك 2 او كاري. نكملو الحساب. دونك حسابو شكون؟ موديل دو زد 1 هو غاسين ديال 1 او كاري بلس 1 او كاري على الطرف الموان، دونك 1 بلس 1 هي 2 سور غاسين ديال 3 او كاري هي 9 زائد 4. 9 زائد 4 هي 13. فوالا. وشنو هي غاسين دو ا سور غاسين دو بي؟ هي غاسين دو ا سور بي. دونك نقدروا نقولوا هي غاسين ديال 2 على 13. اونكادريو. فوالا. إلا تفكرتوا قلت لكم نخرجوها بجوج ديال الطرق ولا افيك دو ميثود. الميثود الاولى هي السهله، خدمنا فيها لو موديل ديال زد 1 سور زد 2 هي الموديل ديال زد 1 سور زد 2. الميثود الثانيه شنو هي نحاولوا نردوا هاد زد 1 سو سا فورم الجبريك، سيتادير نردوا هاد العباره كتكتب على شكل ا بلس اي بي. راه ما كتكتبش دابا على ا بلس، كتكتب زد 1 سور زد 2. شوفوا معايا، عندنا زد 1 كتكتب لي شحال 1 موان اي سور 3 بلس 2 سي. هذه قلنا نردوها على شكل كتابه جبريه او لا سو سا فورم الجبريك، يعني كتكتب شي حاجه بلس اي فوا شي حاجه، يعني عدد حقيقي بلس عدد تخيلي فوا. دونك
باش نطيروا اي من المقام فاش نفكروا في المرافق اولا الكونجوغي. دونك نضربوا تحت في الكونجوغي ديالو. شكون هو الكونجوغي ديال 2 ديال 3 بلس 2 زي؟ هو 3 موان 2 زي. داكوغ فوالا. الا ضربناه حتى الفوق خصنا نضربوه. دونك عندنا 1 موان اي باش تبقى عندنا المتساويه خصنا نضربوه في نفس العدد اللي ضربنا فيه التحت اللي هو 3 ناقص 2 اي. فوالا نحسبو تيتيكال. شوفوا معايا لتحت لاحظوا معايا الا خدينا هذا هو زد. شكون هذا اللي حداه؟ هو زد بار. اش ولات عندنا؟ زد فوا زد بار. وشنو بينا حنا؟ زد فوا زد بار يلاه بينا هي المعيار ديال زد او كاري اولا لو موديل او كاري. دونك نطبقوها هنا. زد فوا زد بار هي لو موديل او كاري. وشكون هو الموديل او كاري؟ هو ا كاري بلس بي كاري اولا الغيال او كاري بلس ليماجينير او كاري. شكون هو الغيال او كاري؟ هو 3. دونك دير بلس ليماجينير. شكون هو ليماجينير؟ هو اللي مضروب في اي. سوا تاخذوا جوج ولا تاخذوا موان جوج نفس الحاجه. جوج او كاري. دونك ديريكت راه فينا نمشيو نديرو الديفلوبمون با نشرو 3 في 3 ناقص هذه غادي تخرج لكم ديالي. مي حنا حاولنا نخدموها بطريقه عقلانيه. زد فوا زد بار هي الموديل او كاري اولا المعيار او كاري. دونك خدمنا ديريكت. هنا بار كونتر ما عندنا والو، ما كاينش زد فوا زد بار. دونك هنا اوني اوبليجي باش نديفلوبيو. حنا دابا مجبرين باش نديرو النشر. دونك 1 3 هي 3 حيدو هادو باش ما يبسطوناش. دونك 1 3 هي 3 1 ناقص 3 هي موان 2 زي ناقص اي 3 هي ناقص 3 اي ناقص في ناقص حطو زائد شرقات 2 فوا اي كاري. فوالا. دونك ايتيكال نبداو بالمقام 3 او كاري بلس 2 او كاري هي شكون؟ 9 بلس 4 هي 13. دونك شتبقى هنا 3 ناقص 2 اي ناقص 3 اي هي ناقص 5 اي. سي بون. بلس 2 فوا اي كاري. اي كاري قلنا هي شكون؟ هي موان 1. 2 فوا موان 1 هي موان 2. دونك نعوضوها باش ناقص 2 ايتيكال 3 ناقص 2 هي شكون؟ 1 ناقص 5 اي. لو تو سور 13. اشنو درنا دابا؟ يلاه لقينا زد 1 على شكل كتابة جبرية. شوفوا معايا مزيان شكون هو زد 1؟ لقيناه هو ناقص 5 اي على 13. هذا نقدروا نكتبوه على شكل جبري. كيفاش؟ غنديرو هذا على 13 ناقص هذا على 13 يلا تولي 1 على 13 بلس شكون؟ ناقص 5 على 13 فوا اي. لاحظتوا دابا زد 1 كتبناه على الشكل الجبري. و ا شوفوا معايا ا هو بلس اي فوا بي. دونك كتبناه على شكل ا بلس اي بي. دابا غنمشيو نحسبوا ليه الموديل اولا المعيار. المعيار واش قلنا؟ هو لا راسين كاري ديال اش؟ ا او كاري 1 على 13 لو تو او كاري بلس لا بارتي ايماجينير هي ناقص 5 على 13 لو تو او كاري. بقاو معايا هنا نشوفوها هنايا. تبعوا معايا عافاكم. الطريقة الثانية قبل نساليوها موديل دو زد 1 هو كملوا لا راسين كاري ديال اش؟ 1 على 13 او كاري. شوفوا معايا ا سور بي لو تو او كاري هي ا كاري سور بي كاري. 1 او كاري هي 1 على 13 او كاري. سي بون بلس دونك ناقص 5 لو تو او كاري مشات للموان بقات 5 او كاري 25 على 13 او كاري. فوالا ايتيكال. كملوا معايا مقام موحد هو 13 او كاري. بقات 1 زائد 25 هي 26 ايتيكال. لاحظتوا معايا 26 هي 2 في 13 و 13 او كاري هي 13 في 13. متفقين؟ هنا عندنا فوا عندنا الحق نختزلو 13 مع 13 بقات غاسين ديال 2 ولتحت بقات عندنا 13. وهادي شكون هي؟ المعيار ديال زد 1 اولا لو موديل دو زد. لاحظتوا معايا بالطريقه الثانيه هذه ميثود
2 شحال خرجت لنا غاسين دو 2 sur غاسين 13 وحتى الميثود الاولى حتى هي خرجتنا نفس الريزولت. دونك نحاولوا نذكروا الميثود الاولى خدمنا الموديول ديال Z1 sur Z2 هي الموديول دو Z1 sur الموديول دو Z2. الميثود الثانيه كانت شويه صعيبه فاش درنا ردينا بعد هاد Z1 على الشكل الجبري، يعني هذه خصها تكتب على شكل A بلس اي بي، هاهي رديناها A و1 على 13 بلس اي فوا بي. عاد خدمنا التعريف ديال المعيار او لا ديفينيسيون ديال الموديول هي الفالور ابسولو ديال لا بارتي ريال او كاري بلس لا بارتي ايماجينير او كاري، تما بقينا كنبسطو حتى لقينا لو ميم ريزولت. اليوم شفنا ملخص ديال الدرس ديال الاعداد العقديه، لا بارتي الاولى او الجزء الاول. اشنو شفنا التعريف ديال الاعداد العقدي، شفنا لونسومبل ديال لي كومبلكس، شفنا امتى كيكونوا دو كومبلكس كيتساواو، شفنا شنو هو المعيار او لو موديول، وشفنا المرافق او لا لو كونجوغي. لا فيديو الجايه ان شاء الله نشوفوا لا فورم تريغونومتريك، وغادي نشوفوا لا نوتاسيون اكسبونونسيال، وغادي نشوفوا بزاف ديال لي شابيتر في الاعداد العقديه اللي مازال ما شفناهمش. دونك بقاو معنا في الفيديوهات الجايه ان شاء الله. من هنا تما كيف ديما نتمنى لكم حظ موفق. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.